السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبتكم اليوم معايا دوروا معايا في البحر. جينا اليوم السبت هنا هذا البحر ديال زناتة بالوما. زوين الصراحه، زوين وخاوي، عرفتي خاوي فيه الكالم. كاين غير الصياده تيصيدوا الحوت وداكشي. الناس واخا حتى باقي ما خرجوش للبحر اليوم، ما عرفتش مسافرين ولا كيفاش. المهم عجبني انا يا خاوي. زوين. هنا كاين الصخر هنايا والبحر دابا راجع هربان. عرفتي مخلي هذا المنظر زوين. انا الخضور هذا الربيع هذا ديال البحر مخلي ليها واحد بحال الواد عامر ما راه كيعوموا تما الوليدات، ولادي نيتو ولاد اختي تيعوموا تما في هذيك البلايصه زوينه، والماء تما سخون زوين للوليدات، ما يجيهم لا برد لا والو. صراحه زوين منظر والله. شوف هنا شحال ديال الفراخ مع دابا البحر هربان، تيجيو هما تيلقاو الحوت داك الصغيور وداك الشيء وكيلقطوه. هانت عرفتش كيبان لكم الفراخ ولا لا؟ عرفتي بزاف ديال الفراخ في الارض، ولكن داك الفراخ الصغير ماشي داك الكبار، ما عرفتش السميه ديالهم هادو الصراحه. وهنا كيبقاو هاد الحفاري هادو ديال حفرات كبار عامرين مو بحال هادو بحال هادو. فيهم الحوت. صراحه منظر زوين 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 بزاف صراحه. ايوا انا نخرجكم للبحر، اللي ما قريبش ليه البحر ولا ما خرجش للبحر انا نجيب ليه البحر. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. خرج هكا وقلت علاش ما نشاركش معكم هكا الخريجه هذه. صراحه انا تنحماق على البحر، تنمشي ليه في اي فصل ما عنديش المشكل، اي فصل كنمشي ليه. ها انتوما دابا فاش هرب البحر شوف اشنو خلى هنا، شوف اشنو خلى. هذه بحال الحوت، هذه ماشي حجره. شوف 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 اش كاين وسط ديالها. شو عاود ثاني هذه شي مع دابا البحر هربان راه مخلي هادشي ماشي ما قاصحش. شوف ما قاصحش. صراحه والله تمنظر واعر. ما عرفتش واش غيبان لكم كيف يبان ليا انا ولا لا. ماشي رمله، هذا كلها حجره صخرات شتي. وهنا حفاري كبار عامرين. زوين والله. عرفتي هنا الماء بارد والهي الماء سخون. شو الفراخ، شو الفراخ. انا نقرب ليكم باش تشوفوا واش بان لكم ولا لا. شو هنايا هادو فراخ، كلهم فراخ راه كيمشيو مع الموجه. صراحه زوين والله. البحر واحد الراحه النفسيه، واحد طاقه ايجابيه كيعطيك. واخا تكوني معصبه ما تبقايش معصبه، ستريس ديال السيمانه كله تتهرسيه هنايا. صراحه زوين منظر. احسن حاجه تقولي احسن حاجه نقول لك البحر. انا في الصيف كل السبت وحد كنجي للبحر، كل حد كنجي، اغلبيه الحد كل حد كنجي الصيف كله. ما تنخرجش حتى شي بلاصه، كنمشي يا اما هنايا المحمديه، اكثر كنجي هنا البالوما هذه ديال زناتة زوينه. هنايا ما كتكونش عامره، ما كيكونش فيها الناس بزاف والبحر ديالها زوين. اما لداخل لي بلاج تما العين دياب وداكشي كيكون عامر بزاف بالناس، ما كتبقايش حتى فين تجلسي، ولا مشيتي تما كتبقاي حاضيه ولادك كيتوضروا ليك ولا شي حاجه. هنا لا، هنا تبعدي كاع وخليهم وانتي راه سايبانو ليك. الدنيا خاويه وكيجيو غير العائلات هنا اكثريه، كيجيو غير العائلات. زوين. شوف هنايا راه داكين واحد العباده ديال، شوفي فين بقات. هذا عرفتش كيبان لكم ولا لا. هذا راه ديال الصياده. شوفي متبتين غنفزك. ديال الصياده هذا. شوف هذا
كاين هنايا الصخر، وعاود ثاني كاينه واحد البلاصه اخرى، وعاود ثاني كاين الصخر. وهنايا لا، حنا كاين عاود ثاني الرمله، وعاود ثاني كاين الصخر الصياده. راه كتشوف الصياده تيصيدوا الحوت. زوين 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 والله. البحر احسن حاجه، احسن حاجه البحر. خرج ليا تا ولدي الكبير تيحماق على البحر، ما تيخرجش منه. وواخا يكون واخا تيكون البرد نهار العيد جبتهم للبحر كانت كتصب الشتا شويه، ومع ذلك عام والو. قالت لي ما تعومش، قالك لا والو نعوم. مع ذلك عام، عرفتي البرد وعام تيحماق على البحر، تيحماق عليه. المهم نخليكم تستمتعوا معايا بهذا المنظر ديال الامواج. هذا المنظر الواعر زوين صراحه، مريح نفسانيا. ايوا صوت البحر غير الصوت ديالو كيريح، ماشي يحتاجي كاع تجي ليه الصوت ديالو، تيعطيك واحد الراحه نفسيه الصراحه. ضروري بنادم مره يخرج، يعطيو قيت راسو، يخرج يتنفس، يحيد داك ستريس، داك التعب ديال الاسبوع كامل. اللي عنده الوليدات ضروري يخرجهم مره، يخرجوا نتا هما عندهم واحد الطاقه، تا هما خصهم فين يفرغوها، خصهم فين يلعبوا، خصهم فين يخرجوا. ما تحرموش وليداتكم من اللعب، خليهم يخرجوا ويلعبوا. دابا غير الديور كيتزمتوا تا هما وتيتحبسوا، غتبقاو حابسينهم وغا المدرسه والحبيس في الدار بزاف عليهم، تا هما خصهم يخرجوا. واحسن بلاصه الصراحه هي تجيبيهم من البحر، كيخليهم كيلعبوا كيف بغاو، يتمرمدوا كيف بغاو، يوسخوا حوايجهم، يديروا اللي بغاو. المهم من هنا كديهم للدار. شوفوا هاد الحفره عاوتاني قداش كبيره غارقه. قولوا واش كيبان لكم هاد الحوت صغيور؟ كان زوين صراحه. شوفوا حوته كبيره هنا. سلام منظر. وهذه كبيره هاد الحفره كبيره. كذا ديال الماء.
تنساونيش من لي لايك واشتراك. عافاكم اللي دخل يدير لايك واشتراك، ما خاسرين والو، غير مساعده وغديو اجر. نتمنى منكم الدعم القناه باش القناه ديالي حتى هي تكبر، باقا صغيره. معاكم نزيدوا لقدام ان شاء الله، علاش لا. عرفتو بعت من الدراري وجيت هنا. بنادم مره كيبغي يبقى بوحدو، وانا جبتكم حتى نتوما معايا. تبقاي مقابله غير الدراري، جلس نتا برك نتا ريح نتا عندك نتا بزاف. مره بنادم يعطي شويه وقيت لراسو، واخا ما كنعطيوش داك الوقت بزاف، مضيعين من راسنا بالوليدات، ولكن الله يصعب، الله يعاوننا معاهم. الفريخات واش كيبانوا ليكم؟ بزاف ديال الفريخات. انا غادا وهما غاديين هربانين مني. قربت لكم الصوره، ولكن انا غادا وهما غادين. ما عرفتش شنو سميتهم انا هادو، اللي يعرف شنو سميتهم يقول لينا في الكومونتير. هما دارا هما بعدو مني، غيدوزو للجهه الاخرى. مشاو للبلاصه اللي كنت فيها. ايوا بقى ليا هاد الواد هذا خصني نقطعو.
صراحة. شوفوا شوفوا هاد الحفرة عامرة حوت. هرية هذاك الزلق. غارقة حوت. شوفوا شوفوا على منظر شحال زوين. دابا البحر هربان.